تصريح تاريخي من محمد أبو تريكة عن محمد صلاح بعد المباراة، وفرصة صلاح الغريبة في آخر لحظات اللقاء، وكمان أسيست عالمي لجاكبو خبط في العارضة في مشهد غريب جدا. لكن قبل ما نبدأ خلونا نكسب ثواب الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وما تنساش تدعمنا باللايك الجميل بتاعك. ويلا بينا نبدأ في التفاصيل. باين كده إن إقالة أرني سلوت قربت جدا. قبل بداية الموسم جمع فريق بالملايين، النتيجة خسارة ورا خسارة، رابع خسارة على التوالي في كل البطولات وتالت خسارة في الدوري. انهيار تام، فريق مفكك تائه بلا خطة وبلا روح، وليفربول شكله مش هيشوف النور تاني. تحس ان أرني سلوت كان ماشي يكسب بساحر أفريقي، والساحر مات خلاص فكل حاجة راحت. تعالوا نشوف مع بعض الفرق بين صلاح المنتخب وصلاح ليفربول. الآية اتقلبت، بدل ما كنا بنقول صلاح مع المنتخب مش في أحسن حال ودايما بيولع نار مع ليفربول، دلوقتي العكس بيحصل تماما. وده بيوضح ان فريق ليفربول ما بقاش فيه جماعية، والاعتماد على صلاح قل جدا، عكس ايام يورجن كلوب اللي كان بيخلي الفريق كله يخدم صلاح. كل الكرات الخطيرة في الماتش كانت من صلاح، اسيستين عالميين لجاكبو، لكن الاتنين خبطوا في القائم اليمين لحارس اليونايتد. وتريكا طلع بعد الماتش وانتقد الجماهير اللي بتهاجم صلاح وقال: شفتوا بقى ليفربول عامل ازاي من غير مستوى صلاح الطبيعي؟ انا بقول الكلام ده لجماهير العرب اللي مواليد حواري الميرسيسايد. كلام ناري من تريكا كالعادة. ليفربول دلوقتي في المركز الثالث او الرابع تقريبا، وده بسبب تراجع مستوى صلاح زي ما بيقول البعض. لكن الحقيقة صلاح هو اللي جاب الدوري الموسم اللي فات، وسلوت عامل زي المفتش كرومبو. وفي اخر لحظات الماتش جات لصلاح فرصة غريبة جدا وضاعت. في العادي صلاح بيخلص الكرات دي بعينه مغمضة، لكن واضح ان نفسيته 0%. جاكبو كمان جاله اسيست عالمي من صلاح وكان هيجيب هدف خرافي، لكن الكرة ارتطمت بالعارضة. ليفربول من مباراة للتانية بيضيع المكسب بإيده، وصلاح نفسيته بتنهار مع الفريق ده. تخيل لسه راجع من المنتخب مسجل أكتر من هدف وموصل مصر لكاس العالم، ويجي هنا يلاقي نفسه تائه وسط أداء كارثي. السؤال هنا، هل أرني سلوت لازم يمشي ويجي مدرب بأسلوب جديد وشكل مختلف، ولا دي مجرد فترة وهتعدي والفريق هيرجع لطريق الانتصارات؟ شاركونا رأيكم في الكومنتات، ولو وصلت معانا لحد هنا ما تنساش اللايك والشير، وأشوفكم على خير.